السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة هيكون معايا غرزة شتوي جميلة، يمكن مش جديدة أوي لكن هي جديدة أول مرة أشرحها معاكم على القناة هنا. أتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. غرزتي النهاردة هي غرزة القلوب، غرزة جميلة جدا ومميزة، غرزة من الغرز الشتوية ممكن نطبقها صيفي بس هي أكتر شتوي أو خريفي من إنها تكون يعني صيفي أو ربيعي. الغرزة بتاعتنا نقدر نستخدم فيها اكتر من لون، بل بالعكس هي لازم تستخدمي فيها اكتر من لون وبتكون جميلة جدا. طيب نقدر نستخدم فيها ايه او نشغل بيها ايه يا رندا؟ السؤال ده دايما بيحيركم. نقدر نشغل بيها حاجات كتير جدا، واي فكرة تخطر على بالك تقدري تطبقي بيها غرزتنا النهاردة. غرزتنا تقدري تعملي منها شال مستطيل، تقدري تعملي منها مفرش سرير، بطانية بيبي، تقدري تعملي منها شنطة، تقدري تعملي منها طاقية، ممكن بلوزة، اي حاجة طبعا تخطر على بالك، ممكن مفرش سفرة. الغرزة تحفة تحفة تحفة، وممكن تدخليها في بوت يعني حذاء، تدخليها كده في الحذاء في القطعة اللي هي طبعا بتكون من فوق، في منتهى الجمال والروعة. طيب عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا بيكون من مضاعفات ايه؟ بيكون من مضاعفات رقم 7. بتضاعفي رقم 7 اكتر من مرة، وبعد كده بتزودي سلسلة واحدة بس، وبالاضافة طبعا لسلاسل الارتفاع اللي هتشتغلي بيها اول غرزة وهي غرزة العمود بلفة. طيب يا رندا، ايه الغرز اللي بنشتغل بيها في غرزتنا النهاردة؟ هي غرزة القلوب، بشتغل بالسلسلة، بنشتغل بغرزة الحشو، بشتغل بغرزة العمود بلفة، بنشتغل بغرزة البوب كورن اللي هي غرزة الفشار. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. مع هنا مجموعة من الألوان، هنخلي اللون الأبيض هو القاعدة بتاعتنا أو الأساس اللي هنشتغله طبعا، والأحمر والأصفر، وممكن نضيف ألوان تانية كتير، أزرق، أورنج، أخضر، على حسب ما انت حابة تضيفي مجموعة الألوان اللي انت حابة تضيفيها. بنشتغل طبعا سطر بيكون بغرزة العمود، والسطر التاني بيكون بغرزة بسم الله الرحمن الرحيم غرزة الفشار. يلا بقى نبتدي نشوف الشغل بتاعنا شكله ايه ونكمل الغرزة بتاعتنا. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر، أتمنى تكون واضحة. في البداية هنبتدي باللون الأبيض زي ما اتفقنا مع بعض، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة طبعا بنعملها إن احنا نبتدي نعمل عقدة بداية. علشان أعمل عقدة بداية بسيب مسافة من الخيط وألف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، هلف الخيط واسحبه بسن الإبرة من داخل الحلقة تاني، طرف الخيط بشده، بقفل عقدة البداية. طيب عايزين نبتدي نكون بقى سلاسل من مضاعفات رقم 7. بيكون عندي على الإبرة حلقة عشان أكون منها سلسلة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7. تاني بكرر 1 2 3 4 5 6 7 وهكذا. عفوا 1 2 3 4 5 6 7، وبفضل بقى اشتغل مضاعفات 7. 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7. لسه طبعا القطعة حاسة نكمل كمان مرة مضاعفات. 1 2 3 4 5 6 7. كده وصلنا للمساحة اللي احنا محتاجينها نشتغل عليها. بعد ما خلصنا المضاعفات 7 كلها بقفل بسلسلة واحدة بس، ودي السلسلة الزيادة اللي اتفقنا عليها هنضيفها على السبعات كلها اللي احنا عملناها. طيب السطر اللي جاي ان شاء الله المفروض ان احنا نبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة. كل السطر بتاعي هيكون غرزة عمود بلفة، يبقى المفروض ان انا ارتفاع غرزة العمود بلفة اللي هي بتكون 3 سلاسل. هرتفع كده 1 2 3. طيب التلاتة دول هعتبرهم عمود بلفة، وهعتبرهم عمود بلفة على ايه؟ على السلسلة اللي تحتيهم اللي هي رقم 4. اذا انا دي اول مكان اشتغلت فيه، يبقى مش هشتغل عليها تاني. طيب لما احب اروح اشتغل هشتغل فين؟ على الغرزة رقم 5 اللي بعدها. ليه تاني؟ هنقول تاني ليه يا رندا؟ لان الثلاث سلاسل دول اللي انا سبتهم لان هم عمود بلفة، وسبت الرابعة كمان لان هي اللي اشتغلت فيها اول عمود بلفة عندي، مش هيشتغل فيها تاني. نروح بقى للغرزة اللي بعدها نشتغل غرزة عمود بلفة. بنشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هنسيب بقى 1 2 3 4 واروح لرقم 5. بيكون عندي السلسلة فيها حلقة امامية الفرونت لوب، والحلقة الخلفية الباك لوب، والمطب اللي في الخلف. هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الف الخيط على الابرة واسحبه من تحت الحلقة بتاعتي. بقى معايا على الابرة الحلقة الاساسية، واللفة اللي لفتها واللفة اللي دخلت تحت السلسلة ولفيت وخرجت بيه. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، واكرر بقى تاني. معايا حلقة بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هروح للسلسلة اللي بعدها الف الخيط واخرج
الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده بقى معايا كام عمود بلفه؟ 1 2 3. وبنحسب طبعا السلاسل الاولى من العدد بتاعنا. هكمل بقى على السلاسل بتاعتي كلها غرزة عمود فوق كل سلسلة بتقابلني لغاية ما اوصل طبعا الى نهاية الراوند. هكمل وهرجع له. رجعت لكم تاني، بكده بكون خلصت السطر بتاعي كله بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هعمل ايه بقى دلوقتي؟ بصوا، هسحب الخيط بتاعي كده بس شوية، ومش عايزاه يفك مني، لاني انا دلوقتي مش هشتغل من المكان ده. هنشتغل منين؟ هنشتغل من المكان دوت. دايما هضيف اللون الجديد في المكان من على اليمين. احنا دايما طبعا بنشتغل في المكان اللي احنا سيبناه، اللي هو بيكون اخر غرزة اشتغلتها، لكن التكنيك او النظام او التطبيق بتاع الغرزة ده بنبدأها بالشكل دوت. هجيب بقى الخيط الجديد، هسيب مسافة منه، هلف حلقة على الهوا بالشكل دوت، وهدخل داخل الحلقة اقفلها كمان عقدة بداية. هاجي بقى بالحلقة دي، هاجي من اول مكان عندي فوق الغرزة الاولى اللي هي 3 سلسلة ارتفاع، 1 2 3. هدخل هنا، هسحب اللون الجديد من تحت الحلقة بتاعتي دي او الحلقتين دول. طرف الخيط دوت زي ما احنا شايفين هجيبه هنا في الخلف عشان خاطر ايه دايما يكون معايا. هرتفع 1 2 3. فوق الفراغ الاول هو هشتغل اول غرزة بوب كورن، والثلاث سلاسل دول هيكونوا طبعا معايا من داخل الغرزة البوب كورن الاولى. طيب غرزة البوب كورن بتكون مكونة عندي من 3 غرزة عمود بلفة. كده اول واحد، تاني في نفس الفراغ هدخل، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ده تاني عمود. تالت عمود هلف الخيط، هدخل في نفس الفراغ هو، هلف الخيط وهخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. هشيل الخيط بتاعي كده بالشكل دوت، وهاجي من هنا اول غرزة اشتغلتها في تالت سلسلة هدخل، هسحب الخيط بتاعي ده كده واخرج بيه واقفل غرزة البوب كورن بتاعتي زي ما احنا شايفين، وطبعا بقفلها بسلسلة من فوق. بعد كده باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. هسيب عدد قد ايه بقى من تحت؟ هسيب من تحت 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 هروح اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 3 عمود بلفة. قلنا 1 2 3 4 5 6. في الفراغ اللي هو طبعا تحت حرف الفي للغرزة رقم 7 اهو شايفينه، بدخل وبشتغل غرزة بوب كورن تانية مكونة من 3 عمود بلفة. كده 1 في نفس الفراغ، 2 في نفس الفراغ، 3. بعد ما خلصت ال3 عمود بسحب شغلي لفوق كده شوية، وباجي فوق اول عمود عملته بنزل تحت حرف الفي، واحط الحلقة دي اللي انا سحبتها لفوق على الابرة واخرج بيها من تحت الحلقة طبعا حرف الفي للغرزة الاولى. هقفل بسلسلة واخد سلسلتين مسافة، 1 2، بس ناخد الخيط كله، 1 2، وتاني في نفس الفراغ هعمل غرزة بوب كورن تانية، هلف الخيط وفي نفس الفراغ تاني هو هعمل غرزة بوب كورن تانية مكونة من 3 عمود بلفة. 1 2 3. هسيب الحلقة دي واخرج منها، هاجي تحت حرف الفي للغرزة الاولى بتاعتي، هسحب بقى الحلقة دي من تحتها واقفلها بسلسلة زي ما احنا شايفين كده. احنا بصوا بنبتدي نكون اشكال القلب بتاعتنا، وطبعا احنا اشتغلناها في غرزة قلوب بالظبط شكل دي، بس تختلف شوية في التكوين، بانك تبقى بدل ما بتشتغلي غرزة بوب كورن بتشتغليهم 3 عمود بلفة فقط لا غير، وبينهم سلسلتين. فيها برضك بعض الاختلافات البسيطة، بس انا حبيت الغرزة دي نشرحها مع بعض الاول، لاني حاساها بتدينا ضخامة شوية، حتى القلب بتاعنا بيدينا شكل بارز 3D كده جميل. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بناخد 3 سلسلة، 1 2 3، وبعد الغرزة 6 غرز بعد الغرزة اللي انا اشتغلتها، وفي رقم 7 بشتغل تاني بكرر 2 غرزة بوب كورن ما بينهم سلسلتين. هنعد كده 1 2 3 4 5 6، وده رقم 7 اهو، 1 2 3 4 5 6، ورقم 7 بنزل من تحت حرف الفي وبكرر 3 عمود بلفة، 1 2 3.
هسيب الحلقة بتاعتي وهاجي هنا فوق حرف تحت حرف الفي لفوق اول غرزة عندي، بدخل وبسحب منها، بخلي كمان الحلقة داخل الابرة وبسحبها من تحت ايه حرف الفي وبقفلها بسلسلة، سلسلتين مسافة 1 2، وتاني في نفس الفراغ بشغل كمان غرزة بوب كورن مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2. غرزة البوب كورن بتكون شبيه كتير، فيها شبه كبير جدا من غرزة الكلاستر، وهم طبعا من الثلاث غرز المنتفخة في الكروشيه، بس بيختلفوا في ان في غرزة الكلاستر بتشتغلي الغرز اللي انت بتشتغليها، العدد اللي بتشتغليه كله العمود بتشتغليه لغاية نصه بس، وبتخلي الحلقة الأخيرة على الإبرة، لكن غرزة البوب كورن بتشتغلي العمود لآخر حلقة، يعني حلقة فيه وبتشتغل، وبعد كده بتخرجي من الحلقة وبتعملي زي ما احنا عملنا هنا. اما غرزة البف هي الغرزة الثالثة المنتفخة بس مختلفة تماما عن الاتنين. كملي العمود رقم 3، نرفع الحلقة لفوق كده شوية عشان ما تفكش مني، بنزل تحت حرف الفي الاول غرزة وبحط معايا الحلقة كمان على الابرة، اسحبها من تحت حرف الفي للغرزة الاولى، بقفلها بسلسلة، وبعد كده ببتدي اخد 1 2 3 عفوا، وبعد كده هسيب من تحت 6، وفي رقم 7 هبتدي اشتغل بقى بنفس الطريقة دي. في النهاية خالص هبص الاقي ان انا بعد ما خلصت اخر قلب معايا مكون من 2 بوب كورن، الغرزة الاخيرة بيكون فوقيها حبة بوب كورن واحدة، يعني بيكون فيها 3 عمود بلفة بس مع بعض بنقفلهم غرزة بوب كورن. هكمل الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلصت القلب دوت، المفروض اشتغل في اخر غرزة موجودة عندي، بنظبطها بالشكل ده اهو. هاجي بلف الخيط طبعا وبنزل من تحت الحرف الفي للغرزة، وهخلي معايا كمان شايفين الحلقة اللي انا كنت سبتها هخليها معايا اهو، هلف الخيط واخرج منها بالشكل ده. انا كده ايه شبكت الحلقة بتاعتي وكمان شبكت الخيط معايا، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع كمان عمود، تالت عمود، هسيب الحلقة بتاعتي وهاجي فوق حرف الفي لأول غرزة اشتغلتها وهسحب منها الحلقة دي بالشكل ده وهقفل بسلسلة. طيب دلوقتي انا محتاجة اعمل ايه؟ محتاجة اسحب الخيط اللي باللون الابيض اهو من الحلقة اللي باللون الاحمر، لان هي اللي هنبتدي نشتغل بيه تاني اهو. زي ما احنا شايفين انا سحبت بس ما ارتفعتش اي حاجة، الخيط هو كده كده خلاص ارتفع معايا الارتفاع اللي انا محتاجاه. هرتفع بقى سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغلي الناحية التانية. انا محتاجة بقى اخد معايا ايه تحت، انا ما كنتش باخد معايا اللون الابيض، لكن المرة دي هاخد معايا اللون الاحمر عشان ما افضلش ان انا اقص ايه طرف اللون الاحمر وانا بشتغل، لانك انت لو سبتيه الناحية دي هتضطري في كل مرة بتشتغلي فيها باللون الاحمر انك تقصي في نهاية السطر وتنضفي وترجعي تضيفي تاني من جهة اليمين، لكن احنا ممكن نسهل على روحنا ونسحبه معانا بالشكل ده. انا كده ارتفعت سلسلة فوق غرزة البوب كورن نفسها الاولى اهي، هشغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، هاجي عند الاعمده اللي تحت دي، شايفين الثلاث سلاسل دول انا ماليش علاقه بيهم، هشتغل من فوقيهم لكن مش هشتغل فيهم، هشتغل في الاعمده اللي تحت دي، هشتغل 2 عمود بلفه، هنعد 1 2 ورقم 3 و4 هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفه، بس طبعا ممتد. الممتد يعني ايه؟ يعني بشتغل من فوق لتحت كده، بلف الخيط. هاجي بقى انا مش هنزل من تحت السلاسل دي، لا انا هاجي هنا هعد 1 2 رقم 3 هدخل في حرف الفي للعمود رقم 3 من تحت، والف الخيط من ورا كده وهسحبه واشد بقى لفوق اوصل لطول الغرزه بتاعتي اهو. شفتوا شديت لفوق، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده اهو. هرجع الف الخيط واروح للغرزه رقم 4 اللي بعدها في حرف الفي، هلف الخيط وهخرج واشد لفوق، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، بحيث ان انا اكون في نفس مستوى ايه الطول بتاعي اللي انا شغاله فيه هنا. طيب بعد كده هعمل ايه؟ سلسلتين مسافه 1 2، هنلاقي السلسلتين اللي هما ما بين الاتنين غرزه ايه البوب كورن بتاعتنا، هاجي من في المنتصف بقى السلسلتين هنا وهشغل غرزه حشو تاني. ارجع اكرر سلسلتين 1 2، واجي بقى هنا عندي الثلاث سلاسل دول هعد من تحت 1 2 واخد رقم 3 و4 بشتغل عليهم غرزة عمود بلفاني 1 2 رقم 3 هندخل فيه اهو تحت حرف الفي،
هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. رقم 4 كمان نفس النظام، بنزل من تحت حرف الفي للعمود والف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. سلسلتين، 1 2، ونروح فين يا رندا؟ هنروح في منتصف غرزتين البوب كورن دول عند الاتنين سلسلة، ومن تحت كده هنزل والف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من الحلقتين بتوعي، وبقى كده بكون عملت غرزة حشو زي ما احنا شايفين. والسطر بتاعي كله بكرره كده. بصوا بقى من ورا اصبح الشكل معايا ايه. شايفين بقى القلب بتاعي والغرز اللي داخله في المنتصف هنا بتدينا شكل جميل جدا في منتهى الجمال والروعه. ولسه طبعا لما نبتدي نضيف الوان قلوب تانية كتيره. بكمل بقى الراوند بتاعي كده بنفس الطريقه، ان انا باخد سلسلتين، 1 2، وفوق كل 3 سلاسل تحتيهم 7 عمود بسيب 1 2، وباخد 3 و4 بشغل فوقيهم 2 عمود بلفه ممتد او ساقط. مش هنقول ممتد لان ممتد طريقته مختلفه، عفوا ان انا قلت كلمه ممتد. هنقول عمود بلفه ساقط اللي هو دروب دبل كروشيه، لان احنا بيكون عمود ساقط للراوند اللي قبل اللي احنا بنشتغل فيه. وبعد كده سلسلتين حشو ما بين الغرزتين، وهكذا بكمل حتى نهايه السطر. هكمل وهرجع. رجعت لكم تاني كده خلاص في نهايه الراوند بتاعي. خلصت العمودين وسلسلتين، وباجي هنا فوق غرزه البوب كورن الاخيره بدخل فوقيها واشغل غرزه حشو. طبعا اللون الاحمر خلاص وصل للمكان اللي احنا بنسحبه منه، اذا لما اجي اسحبه بقى بعد كده في المراحل اللي جايه فوق هيكون سهل عليا ان انا اسحبه في نفس المكان. مش شرط ان انا ايه اجي يعني لما اجي هنا اقصه وارجع ايه اخده تاني، لا. يعني احنا كده افضل من ان انت تقعدي تقصي وتركبي تقصي وتركبي. لا، انا بحب دايما اسهل عليكم الامور. طيب السطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر طبعا اللي كان تحت خالص، هو رقم 1. اني بشتغل فوق كل الغرز اللي تقابلني غرزة عمود بلفة. طيب انا هنا في المكان ده فوق غرزة الحشو دي برتفع 1 2 3 وبعتبرهم عمود بلفة، وبلف شغل الناحية دي اهو. هيقابلني السلسلتين هشتغل عليهم من تحت كده 2 عمود بلفة فوق السلسلتين. ده 1 2، هيقابلني عمودين هشتغل فوقيهم عمودين. 1 2، هيقابلني سلسلتين هشتغل فوقيهم عمودين. 1 2، الحشو هشتغل فوقيها غرزة عمود، السلسلتين هشتغل فوقيها عمودين. 1 2، العمودين هشتغل فوقيهم عمودين. 1 2، وهكمل بقى لغاية نهاية السطر بتاعي. فوق كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني بشتغل عمود بلفة 1. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين بغرزة العمود بلفة. في المرحلة اللي جاية لو انا بكمل احمر وابيض بس هاخد بقى الخيط الاحمر ده اسحبه وابتدي اشتغل بيه من الحلقة دي. لكن لو هضيف لون جديد هنجيب اللون الجديد، وفي كل مرة هنعمل نفس النظام ده وهبتدي اضيف اللون الجديد. الف الخيط بالشكل ده. طبعا الحلقة الاخيرة مننساش، بصوا بشدها كده لفوق عشان بس ما تفكش مني قبل ما اشتغل عليه، لاني بترك الخيط الابيض في المكان ده لاني هرجع له تاني لما اخلص اللون الجديد. هاجي بقى هنقفل هنا دي عقدة بداية، نشيل بس الزوم ده وهخرج كده الحلقة دي هسحبها من تحت تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 للعمود الاول زي ما احنا شايفين اهو. برتفع 1 2 3 وكرر بقى سطر رقم 2 اللي كان فيه غرزة البوب كورن دي. كده اول غرزة بوب كورن عندي زي دي. هلف الخيط وهكمل العمود رقم 2 فيها في نفس الفراغ. 2 3، نرفع الحلقة ونيجي عند تالت سلسلة 1 2 3 بدخل فيها واسحب الحلقة دي من الخلف. هقفلها بسلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. وبعد كده هاخد بعدها 3 سلاسل 1 2 3. هعد من تحت كام يا بنات زي ما احنا طبعا كنا بنعمل تحت. هعد 1 2 3 4 5 6 وفي رقم 7
هلف الخيط وهاجي اشتغل غرزتين بوب كورن بينهم سلسلتين. واحد، كل غرزة بوب كورن مكونة من 3 عمود بلف. 2، 3. بشد الخيط لفوق وهاجي هنا عند حرف الفي الاول غرزة، هدخل كمان معايا الحلقة اللي احنا سبناها دي على الابرة واسحبها من تحت حرف الفي، سلسلة نقفل بيها. وممكن على فكرة تستغني عن السلسلة دي وتكتفي بالسلسلتين اللي بتاخديهم مسافة 1 2، والف الخيط وفي نفس الفراغ تاني بكون غرزة بوب كورن كده. 1 2 3. تقدري تعملي منها كوفية ملونة هتكون تحفة وتشتغلي كمان فيها، يعني انتي الاساس بس القاعدة هي اللي هتجيبي لها اللون اللي انتي محتاجاه يكون ثابت معاكي. لكن ممكن تستخدمي بقايا خيوط موجودة عندك، مثلا لو عندك ربع شلة، نص شلة، تلت شلة، ممكن تدخليها معاكي وتعملي منها كوفية جميلة جدا فيها كتير من الالوان. اعملي الوان قوس قزح كلها هتكون في منتهى الجمال والشياكة. هندخل تحت حرف الفي ونسحب الحلقة دي منها ونقفل بسلسلة، وابتدي اخد 3 سلسلة واعد من تحت 6 عمود، وفي رقم 7 بكرر نفس المسألة. وطبعا ما ننساش ان احنا بناخد بعدها 3 سلاسل كمان، احنا قفلناها بسلسلة باخد بعدها 3 سلاسل. بكمل بنفس النظام ده لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. وفي نهاية الراوند بسحب الخيط زي ما انتوا شفتوا الابيض، يعني بشتغل غرزة بوب كورن في المكان اللي هو الاخير، الغرزة الاخيرة دي، وبسحب معايا كمان الحلقة اللي باللون الابيض دوت، وببتدي اسحبها لفوق واشتغل زي السطرين اللي فاتوا دول بالظبط. وبكده تكون طبعا وصلنا لاخر الحلقة بتاعتنا، لان كل اللي جاي بعد كده هيكون تكرار لنفس الشغل اللي احنا اشتغلناه ده مع بعض. بترتفعي بقى الارتفاعات اللي انت حباها، كل اللي انت بتكرريه سطر غرزة البوب كورن والسطرين، يعني هما 3 سطور بنكررهم على مدى ارتفاع الغرزة بتاعتنا. وطبعا شفنا السطر اللي فات والسطر اللي بعده والسطر اللي قبله. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، غرزة القلوب البارزة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. وشرحت معاكم غرز كتيرة لغرزة القلوب، يعني اشكال كتير جدا لغرزة القلوب، كان منها شكلين بشكل 3D بارز خارج لبره خالص، وكانت في منتهى الجمال والروعة. اتمنى طبعا ان انتوا تراجعوا على كل اشكال غرز القلوب اللي عملناها، واتمنى ان الفيديو بتاعي النهارده ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.